الهيبة والوقار والمجد والتاريخ والسلطنة والهيمنة والزعامة أكيد بألوانها البيضاء الملكية في سماء الكرة الإسبانية والأوروبية. عزيز القوم، كبير أوروبا، سلطان اللعبة الأوروبية، عظيم الكرة الإسبانية، اسمه رهيب، الريال ديما عجيب، عملاق بمجده، بتاريخه، بألقابه، بنجومه وجمهوره. قميص الميرينجي مخيف، خيوط وقار، لونه أبيض رويال، وعنوانه فريق الأبطال. إن سألتم الكرة من سلطانها ستجيب الريال بكل تأكيد. مهما جرى على الريال زمانه بسرعة يسترجع أمانه وأجمل أقدامه. من 1956 ريال مدريد سلطان كل السلاطين، الإمبراطورية الملكية مسيطرة على القارة الأوروبية. أسود مدريد لا تساوم في السيطرة، لا تقبل تقاسم الهيمنة. هذا هو الريال يا السادة، عظيم كالعادة. رونالدو رحل وليرحل من يرحل. لا يمكن لأحد في هذه الدنيا أن يغفل الدور اللي قام به رونالدو، الإنجازات اللي كتبها، الأرقام اللي سجلها، مكانته الأسطورية عند مشجعين الريال، محبته الباقية في قلوب المدريديستا في كل مكان. رحل رونالدو وترك ريال مدريد، لكن ترك التاريخ، ترك المكانة، ترك العراقة، ترك الفريق الأكبر في هذه الدنيا على مستوى كرة القدم، فريق ريال مدريد. ليرحل من يرحل وليأتي من يأتي، الريال ثابت لا يمكن أن يتأثر. وشاهدنا الأمثلة كثيرة جدا. فقبل رونالدو رحل راؤول، وقبل راؤول رحل رونالدو الآخر ورحل زيدان، وقبل الكل رحل ستيفانو ورحل بوشكاش. رحلت الأسماء وجاءت الأسماء، والريال دائما في كل العصور، في كل العصور هو الثابت على مستوى الأرقام والألقاب.